ثانيا الى سيدي وطني الجريح المعافى للعراق والنفط واشياء اخرى. هو اكو شيء يسمونها لعنة الفراعنة، كانت تتابع الفراعنة، اكو لعنة تتابع الفراعنة وبقت تتابعهم الى زمان عبد الناصر لعنه الله، هم تابعت لعنة الفراعنة. احنا عندنا لعنة بالعراق اسمها لعنة النفط، الان تتابع الشعب العراقي بثواب بيها الله، ما لها علاقة يعني يتابع خوش. اقرأ وجوه ناسك واعزل المعلول وبين للبرم من ذمته مشكوله، ما اقبلها منك لا تقل لي شلون، انت العارفه وتعرف المعلوله. اقرا وجوه ناسك واعزل المعلول وبين للبرم من ذاته مشكوله، ما اقبلها منك لا تقل لي شلون، انت العارفه تعرف المعلوله. صفر وجوههم مو مسحه الايمان بس سم العقارب طارف ذيوله، ونعم بعض اللسن حدين وقت القول، بترة وباشطة وبتشذب مصقولة. هارون الرشيد اش كثر ظل الناس، هارون الرشيد اش كثر ظل الناس، لو ما وضحنا جنون بهلولة، وانا صويح بك هم شاعر وبهلول، وحذرتك وقلت لك خاف من ذوله. هارون بزمانه، هارون الرشيد اش كثر ظل الناس، لو ما وضحنا جنون بهلوله، وانا صويح بك هم شاعر وبهلول، وحذرتك وقلت لك خاف من ذوله. كلهم مواهنا الحادي والجمال، لا من زولنا او لا حنا من زوله، ما قل لك مغفل لا الف حاشاك، ومعاذ الله هذا النعت ما قوله، بس خافك تظن دورة حسن بالعين، مو دورة حسن لا والحسن حول. الله يحفظك خدمتك مولا. كلهم حذرتك، انا صويح بك هم شاعر وبهلول، وحذرتك وقلت لك خاف من ذولا. كلهم مواهنا الحادي والجمال، لا من زولنا ولا حنا من زولة، ما قل لك مغفل لا الف حاشاك، ومعاذ الله هذا النعت ما قوله، بس خافك تظن دورة حسن بالعين، مو دورة حسن لا والحسن حوله. يا صافي النوايا اختلط هذا وذاك، صف عيال بيتك واعزل الثوله، بقياسات الولاء الكل عبيدك، هاي العراق انت المطاع السيد الموله. بقياسات الولاء الكل عبيدك، هاي العراق انت المطاع السيد الموله. على ماذا التحابي؟ على ماذا التحاب وكلمة التنقال؟ شو كل من يشخبط قلت صفقوله؟ على ماذا التحاب وكلمة التنقال؟ شو كل من يشخبط قلت صفقوله؟ خول اعور قل اعور مو كريم العين، وبتجني بقلة بمشيتك لوله. الاعور قل اعور مو كريم العين، وبتجني قل بمشيتك لوله. وحط اذنك وميز، حط اذنك وميز، نعم كل اصوات اكو عفطة عنز وهناك هلهولة، وفرق صوت الخطيب وصيحة الدلال، وفرق ما بين عدلة وبين معدولة، فرق صوت الخطيب وصيحة الدلال، وفرق ما بين عدلة وبين معدولة. علامك يا وطن كثرت عليك الفوس هدما، والمعاول بيك معمولة، ياهو الوهمك بالغنم يسرح ذيب، وليش اطيت صوفك غير غازولة، شجاك وبعد سرك وانت سرك كبير، ومغطى بطلاسم ما حد ينوله، ضاع القفل منك لو نسيت الباب، وخليت الحرام يطب لك بطولة، ضاع القفل منك لو نسيت الباب، وخليت الحرام يطب لك بطوله، بيتك خزنة الله وفاتح البيبان، وغيرك كل شي ماكو بوبة مقفولة. وبيتك خزنة الله وفاتح البيبان، وغيرك كل شي ماكو وبوبة مقفولة. عدمن أمنت لو ناس داك الناس، واقطاب السياسة بغير مشغولة، إذا عن الأحزاب الفضل لله هواي، بس واحد يقل للثاني حزبولة.
عدمن عمن تنوناس ذاك الناس ورباب السياسة بغير مشغولة. إذا عن الأحزاب الفضل لله هواي، بس واحد يقل للثاني حزبولة. والحال الحل والعقد بيدين ابو الجنير. عذرا يا وطن، هم هاي معقوله؟ معقوله شمر ناطور ومن بيه وانا سيف قصب وزنودي مشلوله؟ شقل لك يا وطن ما ظل بعدين قال حطرح للقصيد وطيح حموله. وشقل لك يا وطن يهديك بالكلفات اذا حملك ذهب وغذاك عاقوله. يا ابو حكي المعدل صرت ترطن ليش؟ يا راعي التراث المحد يطوله. استهوتك حضارة التون بلير لو غشتك لهجة بوش معسولة. استهوتك حضارة التون بلير لو غشتك لهجة بوش معسولة. الخلل مو بالزمل، حاد الزمل بيعه ما يعرف طبعنا وشتت زمولة. او هي بيا شرع زل ما يراع الشور وانا اسمع ونفذ كل شي اللي يقوله. هي بيا شرع زل ما يراع الشور وانا اسمع ونفذ كل شي اللي يقوله. بعد ما بي عاتب يا وطن مليت انا نزفت كل شي وخلقك شطولة. ثوبك من درع وردانك ثوبك من درع وردانك بشرعات وتمر على العدو بثياب مهدولة. يل عمرك 7000 شنو شبيك شو رديت تزحف هاي مقبولة. وضعك ما يسرني وحالك اصعب حال لنت الشادها ولا هي محلولة. وضعت كلك بكبرك وانا ضعت وياك راس المال ضاع وضاع محصولة. ويا راع النفط راح النفط نهبوه والزئبق الاحمر كنسوا حقوله. وعلى الاحوط وجوبا بعد ما كنسوا ركعتين بشرع زل ما يصلوله. يا راع النفط راح النفط نهبوه والزئبق الاحمر كنسوا حقوله. وعلى الاحوط وجوبا بعد ما كنسوا ركعتين بشرع زل ما يصلوله. من باب العداله وحفظ حق الناس سواء تنقبل او غير مقبولة. المهم باقة وقسمة وانتهى الموضوع. او كل من شال حصته وترس عدوله. او ردينا نتقاود بس انا وكلوب نركض على المامش والعشتوله. هسه سواء تنقبل او غير مقبولة المهم صلى وباقة وانتهى الموضوع. وكل من شال حصته وحمل عدوله وردينا نتقاود بس انا وكلوب نركض على المامش والعشتولة. وسحقا يا نفط يا لعنة التاريخ، سحقا يا نفط يا لعنة التاريخ. يا نظرة حسد بعيون مكحولة من يوم اطلعت بقاعنا لهاليوم جنابك مشتعل والناس مشعولة. سحقا يا نفط يا لعنة التاريخ، يا نظرة حسد بعيون مكحولة من يوم اطلعت بقاعنا لهاليوم جنابك مشتعل والناس مشعولة. انت لغيرنا نعمة ورفاه وخير وعلى شعب العراق سيوف مسلولة. البدو شيد الدنيا وعمرت اوطان وانت بهالوطن هذا العبد جولة. ليش بهالوطن هذا العبد جولة؟